السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باريس سان جيرمان وبايرن ميونخ، الفريق الباريسي والفريق البافاري، مواجهة نارية مشتعلة في انتظارنا الساعة 10. بايرن ميونخ راجع من انتصار فوز وريمونتادا تاريخية على فريق ماينز الألماني بعد ما كان خسران 3-0 ورجع 4-3 بأهداف هاري كين وموسيالا وأوليسي، وفينسنت كومباني نزلهم في التوقيت المناسب بعد ما كانوا على الدكة عشان كان مريحهم لماتش باريس سان جيرمان. وبالرغم من ان هما كانوا فايزين اصلا بالدوري رسميا، ولكن بايرن ميونخ ما قبلش الاهانة. اما باريس سان جيرمان فهو راجع من انتصار ايضا 3-0 على انجرز سكو بسهولة جدا وبالبدلاء. ماتش النهارده هيكون فيه مواجهات كبيرة جدا وممتعة للعين فردية، على سبيل المثال ما بين اوليسي ونونو مينديس، ودي اللي العين اكبر عليها، وبرضه لويس دياز والفونسو ديفيز. باريس سان جيرمان من وجهة نظري ما بيلعبش بمهاجم صريح واضح، هو بيلعب بأربع أجنحة حرين: كرافاتسخيليا، باركولا، دوي، وديمبلي. مرة تلاقي ديمبلي في الصندوق، مرة تلاقي كرافاتسخيليا في الصندوق، ومتوسط أعمارهم 24 سنة فبيجروا كتير. طبعا النهارده اوليسي هيكون ليه دور كبير جدا عشان مهارته لازم لعيبة بايرن ميونخ كلها يلعبوا عليه. وفي نهاية الحلقة عايزينكم تكتبوا لنا في كومنتات مين تتوقعوا يفوز بلقاء قمة كبير زي ده، ومتنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة.